فوزي القجع او لا كما كيحلو لي انا نسميه فوزي السبع. بغيتو تعرفوا عليه مجموعة ديال المعلومات، تبعوا الفيديو وديروا لنا j'aime، partage، تابوناو معنا في la chaîne باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا ديال قناتكم تفاعل. فوزي السبع، علاش؟ لان المغاربة كاملين سبوعه. علاش اليوم غادي نتكلم لكم على هذا السيد هذا؟ لان لقيت ان واحد العدد كبير ديال القنوات العالمية، واحد القنوات ديال الجيران بالضبط، كيحاولوا يهضروا عليه بزاف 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 بزاف، وما يمكنش كلشي كيدوي على هذا السيد وحنا ما نهضروش عليه. ولكن الجميل ان غنهضروا عليه بالخير. السيد اللي تزاد في بركان في سنة 1970 من طرف واحد الاسرة متوسطه، بطبيعة الحال قرا بحال كاع المغاربة، شاب طموح، ومن الشوفه ديالو والنظرة ديالو كيبان السيد على بالو قافز وولد الوقت. فخدا الدبلوم ديالو في الهندسة وقرا في المدرسة العليا للادارة والتسيير، وخدا الدبلومات ديالو بطبيعة الحال. والسيد متمكن من اللغات، ومتمكن كذلك فيما هو المجال الرياضيات والحسابات، واشتغل مجموعة ديال المناصب، من بينها انه كان مفتش في وزارة المالية، وكذلك كان اشتغل في مندوب ديال وزير الاقتصاد والمالية. والسيد مغربي طموح. غادي يبدا النجم ديالو كيسطع بعد ما غادي يولي رئيس ديال واحد الفريق ديال بركان. السيد يعني بحكم هو ابن المنطقة ترأس هذاك الفريق، والجميل انه خدم الفريق، خدموا بواحد الطريقة جميلة. كانوا في ال troisième série وغادي يطلعوا البطولة الوطنية pro الاولى، وغادي يدي معاهم القاب. السيد بدا كيتشهر، غادي يولي رئيس ديال الجامعة. وهنا ملي غيولي رئيس الجامعة ماشي من فراغ، عنده افكار، عنده un plan d'action، تيخدم السيد دق والسكات. وعنده واحد الخصلة فيه هذه ربما ما تعرفوهاش بزاف، عنده مع الخدمة نيشان. وقت الضحك راه يضحك معاك، ولكن وقت الخدمة السيد ما تيرحمش، ما فيهش يرحم اليوم. وسخي سخي ماديا. علاش سخي ماديا؟ علاش كنقولها؟ ماشي سخي كما بغاو يسوقوا ليه شي وحدين وتيقولوا عليه حكا تيشري الماتشات، تيشري اللعابه، يشري كذا. كيشري اللعابه، كيدير البنية التحتية وكيخلص اللعابه مزيان، وخدام السيد تبارك الله عليه. يا ريت لو كانوا مجموعة ديال القطاعات تيخدموا بالطريقة ديالو. بطبيعة الحال غادي يدخل الكاف وغادي يولي مسؤول فيها، واكيد ان شاء الله مازال قدامه مستقبل ان شاء الله يولي الرئيس ديال الفيفا، وراه من المرشحين الاوائل لهذا المنصب هذا، لانه يستاهل. اللي عنده شوف، ما كاينش باش نضربوا السما بغربال. انسان تيخدم في واحد المجال وعطى فيه بزاف ونهض بواحد المجال، نتمناو تانسبيراو منه مسؤولين اخرين وحتى هما يخدموا المجالات الاخرى ديال هذا الوطن الحبيب. فوزي القجع مواطن مغربي تيبقى بالدرجة الاولى، واللي دار شي حاجة نصفقوا ليه ونقولوا ليه تبارك الله عليك. وهذوك اللي تيكتبوا والله العظيم لدرجة ان المواقع التواصل الاجتماعي ديال الجيران اكبر اسم كيتذكر عندهم اكثر ما كيذكروا الرئيس ديال بلادهم، تيذكروا فوزي القجع، لانه ما كيتصرفش شي وحدين سبحان الله العظيم، وما غاديش يتصرف. حنا تنشكروا هذا السيد على المجهودات اللي قدمها للوطن، خدمة الوطن ديالو. ما تيهمناش الكواليس اش كيتقال فيها، تنشوفوا الخدمة، تنشوفوا ارض الواقع اشنو فيه، تنشوفوا ارض الواقع اشنو فيه. وكما تنقول تحية للسي فوزي السبع القجع. السلام عليكم.